بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بإنزال الكتاب على النبي الأمين وفضلنا بكمال نعمه على كثير من العالمين، وبعث رسوله الذي أيدنا بالهداية إلى دعاء الدين المتين، ودعانا إلى العلم والحكمة بعدما كنا من قبل لفي ضلال مبين. اللهم صل وسلم وبارك على النبي الأمي الذي آتيته علم الأولين والآخرين وجعلته سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المكرمين المهديين الذين رفعوا رايات الإسلام ومنار السنة بسلج اليقين، وعلى جميع العلماء الربانيين الذين حفظوا الشريعة المحمدية عن تحريف الغالين وانتحال المبتدئين وتابعين الجاهلين، خصوصا على الفقهاء والمحدثين الذين نزهوا كلام سيد المرسلين عن زيغ المدلسين وأفسحوا وجوه الشك بكشف النقاب عن وجه اليقين بفضل رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور أوقاتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول جميع طلاب الحديث للصف النهائي: حدثنا فضيلة الشيخ المفتي محمد أمين البالنوري حفظكم الله ورعاكم في الدارين. قال حدثنا فقيه الأمة محمود حسن التنكوني قال حدثنا شيخ الإسلام حسين أحمد المدني قال حدثنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي قال حدثنا الإمام الرباني حجة الإسلام محمد قاسم النانوتبي قال حدثنا الشاه عبد الغني المجددي الدهلوي ثم المدني قال أخبرنا الشيخ الشاه محمد إسحاق الدهلوي ثم المكي قال حدثنا الشاه عبد العزيز المحدث الدهلوي قال حدثنا الشاه ولي الله بن عبد الرحيم الدهلوي قال أخبرنا أبو طاهر عن أبيه الشيخ محمد إبراهيم الكردي قال حدثنا الشيخ أحمد القشاشي قال حدثنا أبو المواهب أحمد بن علي بن عبد القدوس الشناوي قال حدثنا شمس الدين محمد بن أحمد الرملي قال حدثنا شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال حدثنا الشيخ شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني قال حدثنا الشيخ إبراهيم بن أحمد التناقي قال حدثنا أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجار قال حدثنا أبو علي حسين بن مبارك الزبيدي الحنفي قال حدثنا أبو الفضل عبد الأول بن عيسى بن شعيب الهروي قال حدثنا أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد بن مظفر بن محمد الداودي قال حدثنا أبو محمد أبو عبد الله محمد بن أحمد السرخسي قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف الفربري قال حدثنا الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا وانفعنا بعلومه وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قراءة الفاجر والمنافق وأصواتهم وتلاوتهم لا يجاوز حناجرهم. وبه قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس بن مالك عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كالأترجة طعمها طيب وريحها طيب، والذي لا يقرأ كالتمرة طعمها طيب ولا ريح لها. ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر. ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها مر ولا ريح لها.